السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موسم يا جماعة الزيتون، لازم نخلي الزيتون ده زيتون تفاحي. بعشق الزيتون التفاحي، جميل قوي ومليان لحم وحلو قوي وبتخلي مفيش شهر. جبت 3 كيلو زيتون تفاحي، 3 كيلو الا ربع. بفتح بقى الاكياس واحطهم في الصينية عشان اوريهم لكم. شايفه الزيتونه حلوه وتكون طازه وحلوه ازاي. لو لقيتي زيتونه دبلانه فيها عفونه تشيليها عشان ما تبوظش عندك البطرمان. ببدا بقى اغسله، انا حطيته على في طبق كده على الرخامه، لقيت الرخامه اتبهدلت ميه حقيقي، رحت واخداه قلت لا نسلم بقى ونغسله في الحوض احسن. رحت حاطاه بقى كده في الحوض وغسلاه عشان الدنيا ما تغرقش ميه. بتغسليه كذا مره، هو بيبقى نظيف بس بنغسله كذا مره نضمن نظافته. صلى على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيد محمد وآل سيد محمد اصحابه اجمعين. انا هديكم بقى نصيحه يا جماعه، اوعي تحطي للمخلل خل. الخل بيقتل البكتيريا النافعه اللي في المخلل. اي نوع مخلل اوعي تحطي له خل. الليمون بيحفظه يا جماعه. نبدأ بقى نغسله كويس زي ما انت شايفة كده، وطلعته على الصينية زي ما انت شايفة كده. بتصفيه حلو قوي. وبعد شايفة زيتونة كبيرة وحلوة زي، واشيل العين اللي فيه اللي انتوا شايفينه ده. ابدأ بقى بالسكينة اشقه زي ما انتوا شايفين كده، زي الصليبة كده بالمنظر ده عشان يستوي معايا بسرعة. او افدغه كده بفخراية بايد هون، واروح حاطاه بقى ايه في الصينيه، واروح جايبه نص كيلو جزر ابشره زي ما انتم شايفين كده، اغسله كويس واروح بشره. وده فلفل حامي احمر، جبت شويه كده قطعتهم بالطريقه دي. انا بحب اقطعه كده عشان يتاكل في المخلل يبقى طعمه حلو، ما بحبش اهرسه في الخلاط. وجبت بقى فلفل حامي زي ما انت شايفه كده، زي ما انت عايزه المقدار اللي انت حباه حطيه. وجبت حزمه كرفس، خدت الورق بتاعها بس ورحت مقطعاه بالطريقه دي. وجبت كيلو ليمون، عصرت منه كوبايه ونص وخليتهم على جنب. بس اوعي تعمليه في الخلاط او الكبه، تعصريه وتشيلي منه البذر عشان ما يمررش. تعصريه، احنا عايزين ميته بس، مش عايزين القش بتاعه يتضرب. وبعد كده بعد ما عصرته، جبت بقى بقيه الليمون اللي اتبقى من الكيلو ورحت مقطعاه 4/4 وحطيته عليه بالمنظر ده. وجبت البطرمانات عقمتها حلو قوي. ده بطرمان 2 كيلو، ده بطرمان بلاستيك، لو ازاز بيستحسن يعني بيبقى حلو قوي. بعد ما بملاه بقى بالطريقه دي، بحط بقى القشر الليمون على الوش، وبقشر كام فص توم وشويه لور، ورق لور. بحط بقى في البطرمان كام فص توم مع كام ورقه لور، 3 ورقات كده في البطرمان الكبير، والبطرمان الصغير زي كده ورقة 2 على حسب حجم الورقة. واحط اهو، انا افتكرت كده المفروض كنت حطيته في النص، بس افتكرت كده في الاخر رحت شايله شويه زيتون ورحت حاطه ورق اللورو والثوم عشان يحفظوا. فصين 3 ما تكتريش يعني، البطرمان الكبير زي كده، والصغير ده فص. ورحت مغطيه بقشر الليمون. وجبت بقى يا ستي على كل كيلو زيتون تحطي لتر ميه. دول 3 كيلو زيتون، 3 الا ربع، انا حطيت 3 لتر ميه وقلت اللي فيه مش مشكله. ورحت حطاه على النار، غليته كويس قوي وبعد كده بارد. وبعد كده حطيت الملح لكل لتر ميه 5 معالق ملح، ولا تزودي ولا تنقصي. هقول لك ليه بس بعد ما اقول لك بقى المقادير. حطيت بقى عصفر، شويه عصفر زي ما انت شايفه كده، وحبه البركه حبه صغننه قوي، ربع المعلقه كده عشان ما تخليش الزيتون يسود. وبحط كوبايه ونص ليمون اللي انا قلت لكم عصرتها، و3 معالق سكر هرميه. الملح يبقى هرمي، يعني على كل لتر ميه 5 معالق ملح هرمي. حطيت انا على 3 لتر 15 معلقه ملح مليانه هرميه عشان ما يبص يا جماعه. وما زودش برضو الملح قوي عشان ما اقتلش البكتيريا النافعه، ولا اقلل الملح عشان برضو ما اقتلش البكتيريا النافعه. بعد كده جبت زيت ورشيته على الوش شويه كده، بعد ما حطيت قشر الليمون على الوش زي ما انت شايفه كده. جه بقى شويه قشر الليمون اتبقى معايا، رحت حاطاه في بطرمان لوحده كده صغير مع قرن فلفل. ما رميتش حاجه يعني، اوعي ترمي حاجه، كل حاجه بقت غاليه، الليمون الزيتون كله غالي.
وجبت كيس بلاستيك وحطيته على البطرمان زي ما انت كده وقفلته حلو. البطرمان الازاز بيبقى احسن، ولو بطرمانات صغيره زي ما انت شايفه كده بطرمانات المربى بيبقى حلو قوي. انا طبعا بحاول اداري بس اسم المربات اللي على الوش كده عشان ما يقوليش مشكله، يقول لي عاملين لها اعلان. شايفه حاطه منديل عليه وكيس، طبعا انا بقفله بكيس، كله قافله بكيس من تحت عشان ايه ما يعملش عفونه زي ما انت شايفه كده، يحافظ على البطرمان حلو قوي، يحافظ على المخلل. انا بس حاطه المنديل بس فوق كده على الحاجات اللي اساميها باينه عشان ما تبقاش ظاهره. كل سنه وانتم طيبين.